الحق يا صياد، باقي شهر واحد بس على المدارس. شهر واحد بس يا قناص، يا نهار ابيض، ده الاجازه عدت بسرعه يا ابني. طب هنعمل ايه؟ هنعمل ايه يا صياد؟ لازم نتصرف بسرعه يا ابني، احنا مش قدامنا غير حل واحد، لازم نصنع حاجه تساعدنا واحنا رايحين المدارس. نصنع حاجه تساعدنا واحنا رايحين المدارس، واحنا رايحين المدارس. ايه رايك نصنع عجله؟ نصنع عجله ايه بس يا صياد؟ ما احنا صنعناها السنه اللي فاتت يا ابني وبرضه باظت في نهايه السنه. ايه رايك نصنع انسان آلي؟ انسان آلي يا قناص، ده فكره حلوه جدا. انت عارف بقى، ده هيساعدنا في كل حاجه، هيحل لنا الواجب ويلعب معانا وياكل السندوتشات كمان. ايوه يا ابني، وممكن كمان يشيلنا واحنا رايحين المدرسه. ايوه يا قناص. طب بقول لك هنصنعه ازاي ده؟ نصنعه ازاي يا صياد؟ بس روح جيب لي ماكينه صنع انسان آلي بسرعه. ماكينه صنع انسان آلي يا قناص؟ حاضر هجيبها بسرعه. انا لازم اصنع انسان آلي والحق نفسي، مش هعمل زي السنه اللي فاتت بتاعت المدارس. انسان آلي يساعدنا على معاناه المدرسه بقى، يعمل لي الواجب وياخدني المدرسه ويروح يحضر مكاني كمان في المدرسه. ده انا هصنع اقوى انسان آلي في العالم. يا قناص انا جبت لك آلة الصنع اهي. الله يا صياد، هي دي اللي انا محتاجها، انا جاي لك اهو. تعالى يلا يا قناص. يلا يا صياد. هنصنعه ازاي ده بقى؟ اقعد كده يا صياد. يلا قعدت اهو. بص بقى، هنجيب ده اول حاجه ونحطه في الماكينه كده اللي بتصنع الانسان الالي، ونقعد نعمل كده يا صياد عشان نظبطها، وبعدين نجيب الثانيه ونعمل نفس الحكايه كده يا صياد. كده هنصنع احسن انسان الي في الدنيا. ايوه يا قناص. عايز اسالك سؤال بقى، هو الانسان الالي ده ممكن يشيلنا احنا الاثنين كده، انا على الكتف ده وانت على الكتف ده؟ ايوه طبعا يا صياد، ممكن يشيل المدرسه كلها كمان. الله، طب هنعمل ايه تاني بعد كده بقى؟ لازم نبري كل الادوات دي كده علشان الانسان الالي يطلع جامد ومتين كده وكويس جدا. انت عايز يكون لونه ايه يا صياد؟ عايز يكون لونه ملوش لون. ازاي ده يا صياد؟ لازم يطلع لونه حاجه معينه. لونه ايه يا قناص؟ عايز يكون لونه احمر. ايوه طبعا يا صياد، حاضر هخلي لونه احمر بقى يا صياد، اظبطه لك كده. طب هنعمل ايه بعد كده بقى؟ احنا كده بريناهم وظبطناهم يا صياد. هنعمل بقى اللي عليه الدور المفروض. هاتهم كده، هات الاثنين اللي معاك دول كده، خد اهم كده ونظبطهم على بعض كده جنب بعض علشان نبدا بقى ايه، نخرطهم في المخرطه بتاعت المكنه دي علشان تطلع الانسان قال على طول. يلا. الله يا قناص، ده بقى يكون شكله كده انسان قال حلو. ايوه طبعا يا صياد، اهو يا صياد بقى انسان حقيقي وبجد، اهو يا صياد ولونه احمر كمان. الله، هات كده جربه كده يا قناص. جربه كده. ايه ده يا قناص؟ ده حتى مش واخد ربع رجل، انت بتضحك عليا. فعلا مشكله يا صياد. ايوه يا قناص، طبعا مشكله كبيره. انت قلت لي ممكن ياخد واحد هنا على الكتف ده وواحد هنا على الكتف الثاني، هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ ايوه يا صياد طبعا، هات بقى احوله لك واحد كبير جدا. يلا بقى نحطه في الماكينه تاني كده ونظبطه على ارتفاع متر او متر ونص كده عشان يبقى طويل. الله يا قناص، ده بدا يكبر اهو وبنفس اللون الاحمر كمان. طبعا يا صياد، ده كبير جدا يا صياد، ولو كمان طالع بكيس شيبس يا صياد، شوف عامل ازاي. المهم بقى يا صياد، اقف كده، يلا نشوف كده. كده انت ممكن تركب على الكتف ده وانا الكتف ده. الله، انسان يا آلي أمرني. هتسمع كلامنا وكل حاجة؟ أي حاجة هسمع كلامك فيها. طب كويس يا إنسان يا آلي، بص بقى، اجري ورا الصياد اضربه. حاضر يا قناص. لا يا قناص يا خاين. لا